بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. اليوم جيت ندير معكم دي بتي بان اولي، نديروهم بالحليب هادو باش هكذا اللمجة ولا لابخيميدي هكا بوغ لي زونفون، ولا كي تروحوا للبحر ولا تخرجوا اون سورتي تديهم معاهم بروبر، ولا يشريوها دي بريوش ولا من برا. عندكم دي بريوش فات ميزون، فان دي بتي بان في ميزون. ما عليكم الا تتبعوا لا فيديو pour savoir comment j'ai fait ces petits pains. dès que ça commence en léger. Voilà ولينا مع بعضنا باش نخدموا هذاك لي بتي بان اولي. عندنا هنا 400 غرام فرينه، 400 غرام فرينه جاوني 4 بلوتو 3 كيسان، هذا تاع 200 مليلتر ولا 20 سنتيلتر، 20 سنتيلتر ولا 200 مليلتر. فوالا جاوني 3 بهذا. نحتاجو له بيان انطوندو، حطيت الملحه واش حطيت انايا اون بتيت كويير، بتيت كويير باش يعطي برك هذاك باش ما يبقاش صامت لي بان تاعنا. عندنا 2 كويير سوب، 2 كويير سوب، زوج مغارف تاع ماكله سكر، زوج. قلنا عندنا مغرفه 1 كويير سوب خميره هذه فوريه. فوالا خلطوهم، خلطوا لي تروك سيش هادو. فوالا نزيدو نحطو حبه تاع البيض 9. فوالا وعندنا فوالا 60 غرام، 60 غرام ذوبتها زبده. هاي واش مدت لي، اسنان نديروها بالمغرف هكا صافا. اللي ما عندوش الميزان او موي بو سافوار نمدلو بلا كويير. بسم الله، وحده، زوج، ثلاثة، برسك ربعة. فوالا 4 كويير سوب، 4 كويير سوب. هنا 4 كويير سوب بور فوندو، زبده دايبه. دركا واش نديرو، عندنا هنايا 150 مليلتر ولا 15 سنتيلتر كاس مش معمر. هذا راح نبل به لا فارين، بصح ما نبلش كامل. او فوري ا مزور نحطوا لو لي بالعقل، نحطوا الحليب بشويه يكون دافي بيان انطوندو، ونبلو به ونخليو منه شويه، باش enfin ça dépend la farine. نخلي شويه بور لا دورور. هذا نحتاجو بور دوغي لي بتي بان تاعي. قلنا نبلو بشويه باسكو كاينين دي فارين يشربوا نورمالمون يجيونا 130 سنتيلتر. الكاس مش معمر تاع الحليب نبلو به لا فارين. درك انا نبل لا فارين او لو ميلونج تاعي هذا ونرجع معاكم. فوالا هاي ديك العجينه كيفاه ولات. دات لنا قلنا 130 مليلتر قلنا نحينا شويه باش نديرو به لا دورور. درك لا باط نتاعنا نعجنوها هكا 10 15 مينوت حتى تولي تنحل هذيك شويه الصفوره تاع الحبه تاع البيض هكا قدامكم. 10 15 مينوت سي با فاتيغون يعني. فوالا نعجن لا بات تاعي، ومن بعد كي نفضوا العجين نديروها دي بتيت بول هكا، دي بتيت بول، ومن بعد نولي معاكم. فوالا بعد ما عجناها مليح طلقوا هاك ونديروا لها نديروا نقسموها. قلنا من بعد نديروها دي بول. فوالا قسموا نديروها دي بول. فوالا نحطوها هكا دو كوتي. لازم يكونوا كل قد بعضهم. فوالا انا هذيك 400 غرام قلنا 3 كيسان داروا لي 9. نتوما سا ديبون لا غروسور، تحبوا ديرهم كبار تحبوا ديرهم بلو بوتي. المهم بلو بوتي كو سا ما نظنش باسكو راهم صغيرين بزاف. حبيتو تضاعفوا الكميه ديروا ما عليكم الا ديروا لو دوبل دي زانغريديون كو جو فوز اي اللي عطيتهم لكم، عاودوا ضاعفوهم وخدموا بهم. واش راح نديرو،
طلقوهم هكا اون بتي بان بيان سور، طلقوهم اون بتي بان. خليهم خشان هكا في النص، وهادو لازم نرقوهم. نجيبو ان بلاطو نحطو سوا زيت وفرينه ولا بابي كويسون ونحطوهم في البلاطو. حبيتو باغ اكزومبل ديروهم فارسي، باغ اكزومبل الشوكولا ولا، المهم نحلوهم هكذا. انا ما راحش في با لي فارسير، نخليهم كيما راهم، بصح نوري لكم برك كان حبيتو بور لي فارسير. حبيتو تحطو فيهم لداخل الشوكولا، حطو شوكولا. درك نجيب شوكولا سينا بور لو فيغ. فوالا قلنا نحطو شوكولا، شويه شوكولا ولا كونفيتور ولا، المهم واش حبيتو نتوما. يا اون فا رولي هذاك لو بان، روليوه هكا. فوالا غتفرميوه مليح باش ما تخرج لكم الشوكولا بيان سور. قفلوه مليح، روليوه بيان سور. خليوه خشين في النص في او ميليو، وهنايا رقوه باش ديروا لا بوينت، باش نديرو هذيك لا بوينت. فوالا درك كاسكون فا فيغ. حطيناهم دون ان بلاطو. انا حطيت بابي كويسون، ما عندكمش بابي كويسون ديروا شويه زبده ولا زيت وغلفوه بالفرينه. نحكمو درك واش نديرو. نجيبو صفر البيض، هاوديك صفر البيض، مغرفه حليب وشويه سكر كريستاليزي. نحطو مليح هذاك الجون دوف، ونجيبو بانسو ونحكمو ان كوتو، ندخلو مليح الواحد هذيك القصه. فوالا هكا نقصوهم مليح، ماشي نقصوهم، ما نمركيوه. فوالا اون لو مارك افيك لو كوتو، بصح اون فا بروفونديمون هكا. فوالا بعد واش نديرو، نحكمو بيان اونطوندو هذاك لا دورور، نعقبوها للخبز. enfin les petits pains هادو اولي. le pain هذا on le laisse reposer une seule fois. كي نديرو له هاد العمليه quand on lui passe la dorure on va le couvrir ونخليوه au moins une demi-heure يركح حتى نشوفوه gonfle bien. نطيبوه 200 من 200 220 degrés. de toute façon ça dépend les fours. انا نقول لكم ندير على لو فور تاعي باسكو سي ان فور ا غاز، نديروها من 200 حتى ل 220 وشوفوهم كي يحمروا خرجوهم بيان انطوندو. نكمل انا لا دوريغ تاعي pour les mettre au four et on reviendra après. فوالا بعد ما طابونا، فوالا بعد ما طابونا نو بوتي بان هادوك، هام ديك حمر مليح خفيف. فوالا هام ديك نو بوتي بان اولي هادو درتهم سون فارس نورمال. هادو درتهم حطيت لهم كالكو هادو تاع الشوكولا، لا فيرميسيل تاع الشوكولا، باش تعرفوا بلي كاين على الانتيريور كاين بيان سور دي شوكولا ولا لا كونفيتور ولا كيما حبيتو. واش غنقول لكم، نتمنى لكم شهيه طيبه، مع السلامه، الى الملتقى ان شاء الله.